Hi راين، hello. وريني شو التحسينه. شوفوا التحسينه ديال les clochards. اه. Yes. Brava جولييتا، brava brava brava. الزين ديال ماما، شديري؟ تترسمي nounours؟ قالت لك nounours. Das ist eine kleine Einhorn. Ein klein Einhorn. Und ich sehe, sie ist blau und jetzt ist der Mama Einhorn. Ein Mama Einhorn und ein kleiner Einhorn. Ein Baby Einhorn. Ciao machacho. Tutto bene? مزيان. Oggi hai lavorato, eh? Io lavoro sempre per proteggere la mia famiglia. قالك تنخدم باش نحمي عائلتي. ها؟ بنتي تتشرق وامي تتخيط. انا تنخيط نونوسيس، انا تنشرق، ما تيشرقوا انا تنخيط. حتى انا شي مرات تنشرق، انا شراقي وقف امي خاصو ندير عليه. ها انا خيطت لها nounours هاك. Nounours راه عزيز عليها. قال لك اللي ما يذبح شاتو وما يخيط كساتو يتعزى في حياته. ياه. اه. تعايري دابا انا ما تنعرفش ما نخيط. تتخيطيش. ما نقدرش. الحاجة ما نقدرش مش صافي، نركز. الحاجة باقي فيها ما يتلبس وما تخيطيهاش، لا لا. الخياط راه خاصو الخاطر والصبر، انا ما فياش صبارات. لا اختي، انا نخيط نخيط نقاد بحال امي. لو قدام امي شي حاجة لما تنوض تعطر لك، ايوا على الشبعه مسكينه تخيط. لما شكون امي صاحبتك اللي مقلقة عليك، قلقه عليك؟ ها؟ شكون صاحبتك اللي مقلقة عليك؟ هو صاحبتي. شكون اللي مقلقة عليك؟ هو شنو، سلمت على كلشي وخليت صاحبتي، حشومه. ايوا سلمي عليها. تنسلم عليك الحاجة من هنا لبودنيب، ونسلم على يطو صاحبتك من هنا لوجده، ايوا وعلى لطيفة وعلى فاطمة الرشيديه حتى هي راه حداك في بودنيب، وعلى نجاة. ايوا انتم ها هي سلمات عليكم كاملين. نجاة. هاد المرة اللي نساتو بلا ما يبقى يدير ليها في الواتساب حاله. كاعيه. تيكعاو عليها في الواتساب، تيقولوا لها سلمتي على كل شيء الا انا. نعم. سلمتي على كل شيء وحنا متبعينكم الا انا. تنسلم على الجميع المتتبعين كاملين اللي تيبغيوني، تنحبهم ونبغيهم ونعنقهم بيدي بجوج. وخالتي فاطمة موات الرشيديه راه ما نسيناش الجوره فاطمة تمامات. عيبيه تتوجد الحريره. والله الا الكرافس عندهم هنا. واش هاد الكرافس ما عندكمش؟ لا، ما عندناش هذا الحال. راه كاين في المدن الكبار، عندنا حنا مع مدينة صغيرة ما غيكونوش تيجيبوه. عمرك ما لا، شتي في مرجان؟ كاين في الرباط، شفتو في الرباط، شفتو داك الجدر كبير، شوف مزيناتو يا ربي مولاي، بحال الخرش. انا هذا نخضر بيه. Oui يعني نخضر بيه، هذا ماشي ديال التخضار. مالو ما ديال التخضار؟ هذا تيتكال خضر في شلاضه هكاك. وحنا راه تيتقرد في شلاضه خضر. شوف هاتشي، تحيدي لي عاد وتخضري بيه على مزيناتو. راه ماشي خرش فمي، راه كرافس. واخا كرافس راه زوين فيه الدواء. تيضعف. والله الا زوين، حنا غنجربوه. على من تتسلمي يا امي؟ سلم على خديجة ويدار من هنا حتى ديك البلاصة الزاكوره، حنا كاع ماما راه ساكنين في دابا سكنوا في مراكش. تتسلم على نسابها العزاز. ايوا صافي، راه سلمنا على نسابنا الاخرين ديال بودنيب، صافي.